للشعراء الذين شاركونا في القصائد الجزلة والجميلة والمعبرة والتي أضفت الفرحة على خواطر الجميع. أدام الله أفراحنا وأفراح إخواننا المسلمين. نتوجه مرة أخرى باسمكم جميعا لعريس وفارس هذه الليلة رامي بن ويبع العيدي السلمي بمناسبة زواجه، ونقول له ألف ألف مبروك الزواج. الآن أعزائي ندعو الجميع للمشاركة العريس وأهل الحفل فرحتهم باللعب على إيقاعات وألحان الشيلة والتي تم إعدادها خصيصا بهذه المناسبة السعيدة. نتمنى أن تقضوا أجمل الأوقات وأسعدها مع هذه الشيلات الجميلة في هذه المناسبة السعيدة. ومن بعد ذلك بإذن الله تعالى سوف نعيش الفرحة الأخرى مع شعر وشعراء المحاورة، حيث يجي هذه الاحتفالية عدد من كبار الشعراء في المحاورة الشعرية إن شاء الله بعد طعام العشاء. نقضي أجمل الأوقات وأسعدها مع